السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في قناة هوات ووصفات أمينة سيف. اليوم أخواتي حضرت معكم واحد الكيك اللي كيجي رائع وسهل تحضيره بمقادير بسيطة جدا. إن شاء الله غادي يعجبكم ويعجب وليداتكم. كنتمنى تتبعوا الفيديو حتى الأخير باش تشوفوا جميع المراحل إن شاء الله. وكنتمنى من الأخوات اللي مازال ما اشتركوا معنا في القناة يضغطوا على الزر الأحمر ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل ما هو جديد من قناة هوات ووصفات أمينة سيف. ومن الأخوات اللي مشتركين معنا يفعلوا لايك باش إن شاء الله تزيد قناتنا لقدام. وشكرا لكم اخواتي على جميع التعاليق الجميله ان شاء الله. وشكرا للاخوات اللي عاد التحقوا بينا. وكنبارك لكم اخواتي عيد مولد نبوي ان شاء الله عليكم وعلى الامه الاسلاميه بالصحه والسلامه وباش تمنسوا ان شاء الله نتوما وليداتكم. خليكم اخواتي مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. كنحتاج اخواتي في هذه المقادير ديال هاد الكيكه اللي غادي نحضر معكم ان شاء الله. عندي هنايا كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت، ياغورت مسوس طبيعي، جوج خمارات ديال الحلوى، معلقه من نكهه الفاني اولا ساشي ديال الفاني، 3 ديال البيضات، 200 غرام ديال الطحين الفورص او الدقيق الابيض. وكذلك كنحتاج لهذا المول اللي سبق ليا ودهنته بالزبده ورشيته بشويه ديال الطحين. انا غنديرها هكا على شكل طولي. نبداو على بركه الله. بسم الله. هاد الكيكه دي كتجي ساهله وكذلك اقتصاديه وكتجي زوينه. غادي نهرس 3 ديال البيضات، غنضيف سكر سنيده، غنضيف الفاني، غنضيف نص كاس ديال الزيت، وكذلك غنضيف ياغورت مسوس. وانتم على حسب، يعني الا كان يتوفر عندكم ياغورت مثلا بنكهه الفاني ممكن ديروه، اولا ممكن ديروا كذلك بنكهه الموز كيجي زوين. صافي. وغادي نطرب بالطراب الكهربائي جيدا. بسم الله. من بعد اخواتي ما طربت هاد الكيك هادي غادي ناخذ طحين الفورص اللي درت هنا 200 غرام، يعني حساب عبار 2 كيسان ديال العنبه. غنضيف على خماره ديال الحلوى وغادي نخلط الكل هكا. وغادي نغربل نغربلو هكا في الغربال بشويه على حسب الخليط. هانتوما اخواتي غادي نبدا نغربل هكا. المهم هاد 200 غرام ديال الطحين راه غنديرها كلها. نخلط نضيف كذلك الطحين، المهم كنبقى نغربل هكا بشويه ونخلط الطحين الخليط ديال الكيك حتى نحصلوا على كيك ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا من بعد ما خلطت حصلت على هذا القوام هذا. صافي غادي نفرغها في الطاوه. بسم الله. المهم هاد الشويه هذا اللي بقى عندي في هاد الطاوه هنا غنضيف فيه واحد جهد معلقه كبيره ديال الشوكولا بودره.
جات معلقه كبيره. وغادي نخلطها حتى نحصل على واحد الخليط يكون ديال الشوكولا كيف ما كتشوفوا. وغادي نحاول نجيبو وسط الكيك ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا نهبط هاد الشكلاط كامل، حيت ملي غادي يطلع العجينه البيضاء غادي يطلع لينا على الشكلاط، ما غاديش يبقى يبان، وغادي يجي هذاك اللون ديال الكيك في الشوكولا لداخل، كيجي منظر زوين ورائع ولذيذ. صافي دابا بقى لي غير ندخلها الفران على درجه الحراره تكون متوسطه. كتشوفوا اخواتي دابا بقى لي غير ندخلها الفران اللي سبق ليا وعملته يسخن دابا على درجه الحراره اللي كتكون متوسطه. غادي نطيب الكيكه ديالي ونتلاقى معكم ان شاء الله باش تشوفوا الطريقه اللي غادي نزينها بها ان شاء الله. خرجت الكيك من الفران كيف كتشوفوا كيف كتجي رائعه وهشه. بالنسبه للتزيين انايا عندي هنايا الناباج، غادي ندهنها من الفوق بالناباج. وعندي كذلك بالنسبه للتزيين فهو كيبقى على حسب الذوق، ممكن تخليوها هكا عاديه، ممكن انكم تزينوها بحال دابا انا غادي ندهنها بالناباج ونرشها بشويه ديال اللوز كونكاسي، وانتم ممكن ديروا كاوكاو اولا الكوك، فهذا كيبقى اختياري. انا غادي نرشها بشويه ديال اللوز كونكاسي وغادي نعمل عليها شويه ديال الشوكولات ابيض اللي غادي تا هو نزين به الكيك ديالي. غادي نوريكم ان شاء الله الطريقه ديال الكيك في الشكل النهائي ان شاء الله. كتشوفوا كيجي رائع، ومني طابت زينتها دهنت ليها وجهها بالناباج وزينتها بحبات من اللوز كونكاسي، والتزيين كيبقى على حسب الرغبه سواء بالكوك سواء بالكاوكاو مهرمش، وكذلك زينتها بخطوط عشوائيه بالشوكولا ابيض. دابا غنقطع لكم اخواتي باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل كيفاش جا. بسم الله. كيف ما شفتوا اخواتي هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. كتجي هشيشه ورائعه البنات وخفيفه بزاف. كيف شفتوا المنظر ديالها كيف كتجي رائعه. كنتمنى اخواتي ان هاد الكيك تنال اعجابكم، وما تنساوش اخواتي تخليوا لي لايك وتضغطوا على الزر الاحمر وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد من قناه شهوة ووصفات امينه سيف. خليكم اخواتي في راحه الله مع وصفه اخرى ان شاء الله باذن الله. فرجه وشكرا لكم على الفرجه.